Hello hello, coucou les filles, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح ورمضان جاز عليكم بالصحة والهنا. ان شاء الله العام الجاي يلقانا ما خير. By the way, هذا الفيلتر تاعي داره l'amie تاعي غانو. ادخلوا الانستغرام تاعي، كي تلقاو هذا le filtre تلقاو le créateur. Eh ben هذاك هو اللي خصو filtre personnalisé يقولوا ليه. Sinon دوكا نخليكم مع la suite تاع la vidéo اللي حيكون فيها my skincare routine، كيفاش درت les ongles تاعي، quelques moments في ال confinement et là voilà. ان شاء الله تعجبكم. نبداو بالحمام المائي اللي هو ماء سخون ونعناع، malgré شلفط شويه. نجوزو باش نقو la peau تاعنا. Bon، استعملت المساك parce que le truc اللي نحي les points noirs et cetera, j'ai pas trouvé le mien. نجوزو ل scrub القهوة ولا مقشر القهوه. استعملنا قرفه، قهوه، مغرفه سكر والزيت. Bien sûr, c'est على حسب la quantité اللي راكو حابين ديروها، وتبداو تخلطوه حتى يمد هذيك la couleur genre noir, genre marron foncé، وتبداو تابليكيوه في وجهكم. Bon، كيما على بالكم القهوة عندها بزاف فوائد للبشره ديالنا et voilà، انا يعجبني بزاف ويفيدني بزاف، so حبيت نبارطاجيه معكم. انا نخليه من 10 minutes حتى 15 minutes. كي يلحق الوقت نبدا نماسي في وجهي هكا بطريقة دائريه كما يقول لك. Et استعملت هاد la crème ودرت la vaseline في mes lèvres parce que ما عندي aucun problème, ça va, mes lèvres ملاح. اللي عنده problème يدير سكر، زيت وعسل. نجوزو ال green tea scrub. درنا petit suisse ولا yaourt nature مع شوية شاي اخضر وعسل. هاد le masque بزاف هايل وبزاف بنين تاني. ونبداو نابليكيوه في la peau تاعنا. En fait هذا نقعد به حتى ل 20 minutes parce que ما يديرونجيش. Voilà، هذا نقدروا نسميوه مبيض parce que بزاف efficace. كنت سكرفشت savon Dove ودرت له حليب دافي، genre طميتو بحليب دافي. Guys، يعني girls، هاد la vidéo destinée genre البنات. En fait البنات، هاد le masque بزاف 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 هايل وصح يبيض. تقدروا تقعدوا به maximum 20 minutes، 15 minutes ولا 20 minutes. Moments later. هنا كنت لحقت المرحلة وين قلت لكم ما قدرتش ندير les grimaces. Anyways، دوكا نجوزو les capsules. So كامل team انستغرام اللي تبعوني على بالهم بلي ندير عند une seule ongleuriste اللي هي منال، جات ليا للدار يعطيها صحه، دير un travail genre top du top. هاو انستغرام تاعها، خلو التصاور يهضروا. Donc كيما شفتو سيقو الدروج، داروا شوية nettoyage في الدار، انا ما نقولش درت، كلينا هاد الماكلة البنينه، شهيتكم بالجنة et voilà، صحايتكم. Et pour les vêtements تاع العيد كي نلبسهم راني نوريهم لكم. J'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل bien. رمضان جاز بالخير كيما شفتوا، ما حسينالوش كامل. Alors جيت نقول لكم صحة عيدكم، ينعاد عليكم ان شاء الله بالصحة والهنا، بصح ما ينعادش علينا هكا ان شاء الله. هذه هي genre la dernière fois اللي يجي فيها هذا الفيروس ولا n'importe quel مرض. Et là voilà, j'espère تعجب que عجبتكم la vidéo اللي درتها لكم قبل، كانت فيها my skincare routine. لا غالب ما قدرتش نفيلمي كلش parce que j'avais pas le temps, en même temps les gâteaux اللي دارتهم لي ماما. Voilà, j'espère que راح تجوزو هاد la journée très bien, malgré que كيما على بالكم ما كاش نا زيارات نا خرجات نا حتى حاجة. Et معليش، الحمد لله على كل حال. Bisous.